السلام عليكم السلام عليكم شباب الشغلة زين الحين مع بداية القناة فيديو مونتاج. اليوم جانا فيديو أوريكم منو الشمس والله يعني الألعاب واحد منو بالدرج. اليوم بدخل أصور أنا والمونتاج واضح كسر خشب مصفية النوت ياخذ إلى طفل. هذا أفضل بطل. ماش عجيب اوكي شو راح نفسه الله كيف واسع أنا والله باين لا والله كيف إذا أسر إذا واحد أسر تقول قال ما في كيف يكتب علي كذا اسمه تليفون اوكي والله أنا ما تعرف إنه بيجي التمرين برضه أسبوع هو كدني شلون ما والله ما فهمت يبقى شي أمر عادي. ربنا أنا أعتذر هذا مسكين مو طريق لازم تشوف أنا شوين يشوف الضاع تشوف هذا الموضوع يعني أكثر شيء باطل. أوكي عفوا طلعت الغلط لا أنا سويته زين قسم عليكم يقول ليش تضغط بعد علينا يريد رسالة خبز السلام ما خبز هذا خبز يعود والله كلهم inside for itchy inside and so
هم يا شباب هم أشمعنى عليه ولا تعال والله السالفة كده ولا والله كده غدارون يعني اسمه غدارون تعسنا الحلقة الأولى تعسنا لا اسمع عسناها هذه الفرقة الأولى عسناها هذه الفرقة الأولى الفرقة الأولى أوكي أول فرقة يعني عسناها بالاثنين كيف أنا مصاري بس صاحبي كفل عسنا واحدة الكلام خفيف لا حاشة البيض عنهم يا شباب حاشة البيض عنهم يا شباب سؤال بيض الحاشة عنهم مشكلة والقصف هو الفول واللبن أو توبة دانس لا يا أبونا كيف اوكي صاحبي اعتبره ما اقدر اخذه صاحبي كيف صاحبي اعتبره هذا صاحبي من دعس هذا والله كيف هذا الصاحب سبق احد رجلي هذا الكم ما قبل ما يكون كفو ناس كفو وهذا هو بالازرق بالازرق هو بالازرق والله بالازرق حسب يجعل
اوكي يا شباب، هسه نسوي يعني تعس. لا لا يا كلب لا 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 والله عبالي يعني صرت اني كلش تعس. تعالي كمان تعال ما صحيح مو بعرف كل صاحي كده لو لا تداخل اوكي قاعد هذا الموقف اصلا هو اصلا no problem. اوكي شباب، مثل ما شفتوا دعسنا احنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تحط لايك، تشترك بالقناة، ويلا مع السلامة، باي باي.